سمعي بنات. إيه. المسؤولية والأنظار عليك كبيرة. إيه. فلازم تكونين قدها. إيه. أريدك ترفعين راسي. أمي. سمعي، وأريدك من تمشين تبيضيني هيك بياض براق. Okay؟ Okay. اهم شيء اريد الكل يحلف براسك. أه؟ ايه، عفي عفي، بس ما عليه، خل اكمل سالفتي. واريد شنو؟ ها، الكل يقول بعكوكه ايش قد حلوه، ايش قد مؤدبة وعاقله. شلون تقعد عاقله؟ واريد شنو؟ باعي باعي، كلها تقول ايش قد شاطره، تصيرين شاطرة بالمدرسه. Okay؟ واريد شنو؟ بس سمعي سمعي. يم يم. شعلش ميم.